ب5 ملايين برك فوتنا نهار كاع في الجزائر العاصمه. غير وصلنا اختارينا hôtel لاماراز باش نباتو فيه parce que حاجة لوكس. دخلت شفت la chambre تاعي كانت بزاف شابه و surtout حسيت بالراحة النفسية فيها. وبديت نهاري بال petit déj، عندهم buffet à volonté. وجماعه تعرفوني انا ما ناكلش بزاف، ما ديت غير حاجة خفيفه. وهذه هي الطابله البسيطة تاعنا. وهنا خيتك البيفي كان فيه كلشي: les fruits، les crêpes، les omelettes، les viennoiseries، les fromages، les céréales. اي ودي خلطها. وقت الفطور هنا عند كازابيلا المغارة العجيبه، جبنا فيها حبه langouste، على بالكم جماعة ب5 ملايين نتقلشوا شويه، وجبنا فيها mélange تاع حوت و bien sûr les crevettes. شنو نحكي لكم، شنو نخليكم، هذيك langouste كانت بزاف بنينه، جاية gratinée بواحد la sauce grave شابه. والحوت جماعة دينا غير حوت شباب، l'espadon، calamar، وزدنا ضربنا فيها طبسي تاع كروفيت، يا حبه قد. ومن تم درنا شوية في Alger ورجعنا l'hôtel باش نديرو العشاء تاعنا اللي كان buffet à volonté، اللي كان 6000 دينار وفيه كلشي: اللحوم، الدجاج، الاسماك. مع راني غير جيم تما ديت حاجة خفيفة وقعدنا مع هاد la vue اللي vraiment شابه. اوا بصح جماعة اليوم حسيت روحي ما كليتش بزاف، déjà وجهي راه مصفار، و malgré راني غير جيم سطيح له قدامي قلت نزيد ناكل. حبيبات حبيبات ما يديروا والو، تما ديت حاجة خفيفة باش الواحد au moins في الليل يرقد خفيف كيما les bébés. وانتم شديروا ب5 ملايين في نهار برك؟